السلام عليكم mes élèves, j'espère que vous allez bien. Donc اليوم غادي نديرو الدرس ديال les intérêts simples en comptabilité. Alors on commence par les définitions. L'intérêt est le revenu produit par le placement ou le prêt d'un capital. Mais l'intérêt هو واحد le montant de l'argent اللي كنستافدو إلا حطيت فلوسي في لا بنك أو لا سلفت شي واحد. لو بلاسمون سي دو بلاسي لارجون اون بنك اولا ملي تنكون سلفت شي واحد ان مونطون اولا العكس الا كنت انا اللي تسلفت راه تنرد لو كابيتال بلس لي زانتيغي ولا بنك كتابليكي ليا واحد لوطو دانتيغي اللي تيكون اون بورسونتاج ومن خلاله كنبدا نربح دي زانتيغي على داك لو كابيتال اللي حطيت. هنا تنسميوهم دي زانتيغي سامبل حيت غنبقاو نحسبوهم على نفس لو مونطون ديال لو كابيتال. حطيت 20,000 درهم في لابنك هي اللي غنبقى نربح عليها اولا كنطبقوا عليها لوطو وتنربح منها نفس لو مونطون ديال لي زانتيغي. مثلا يخرج ليا في لو مونطون 1000 درهم شاك اني، يعني شاك اني غنبقى نربح 1000 درهم، يعني داكشي ما كيتغيرش. امتى غادي نشوفوا هاد التغييرات في لو مونطون ديال لي زانتيغي اولا في لو مونطون اللي تنبقى نطبق عليه لانتيغي اللي هو لو كابيتال كيبداو يتغيروا في لي زانتيغي كومبوزي. دونك هنا بالنسبه اليوم غادي نشوفوا غير لي زانتيغي سامبل، يعني نفس الكابيتال هو اللي تنبداو نحسبوا عليه لو مونطون دانتيغي. يعني يا اما فاش كنكون حطيت فلوسي في لا بنك اولا كنكون سلفت شي حد كنربح واحد لو مونطون chaque année qui تسمى l'intérêt. Maintenant on passe aux exercices. D'abord قبل من les exercices نشوفوا la formule du calcul de l'intérêt simple. Alors I égale C fois T sur 100 fois N. شنو كتعني C؟ c'est le capital placé ou prêté، يعني داك لو مونطون سواء اللي حطيت في لا بنك اولا سلفت بيه شي حد. Le taux en pourcentage, c'est le taux d'intérêt annuel. يعني داك لو طو اللي كتابليكي ليا لا بنك اللي تيكون annuel اون اني. يعني الا كان هنايا annuel ديما لو طو تيكون annuel، خاصني ننتبه لا دوري واش الي اون اني اون موا ولا اون جور. غادي نشوفوا كيفاش لو كالكول ديالهم باغ لا سويت. ان هي لا دوري دو بلاسمون، يعني لا دوري شحال انا حاطه هذاك لو مونطون ولا هذاك لو كابيتال la banque pendant 3 ans, 4 ans, etc. Et enfin, I majuscule, ou le montant de l'intérêt. يعني داك le montant اللي غادي نربح après le placement ديال le capital à la banque pendant une durée N. Alors, l'application des exercices. Cas numéro 1. Le 1er janvier 2013, Ayoub place à la BMCE un capital de 20 000 dirhams à intérêt simple, au taux d'intérêt annuel de 8%. Le travail à faire, c'est calculer le montant des intérêts produits après 2 ans de placement. Donc, comment on va calculer le montant des intérêts? Le I est égal le C fois T sur 100 fois N. Le C, le capital, indique 20 000 dirhams. Le montant d'intérêt, 8%. Et la durée, c'est pendant 2 ans. Donc, voilà la réponse. كناخدو 20 000 dirhams fois 8 sur 100. يعني تنقسمو هذاك لو طو sur 100 باش نحيدو لو pourcentage. Et après, on multiplie fois la durée. عندي la durée 2 ans كنضرب fois 2. عطاني 3200 dirhams ديال l'intérêt اللي غادي يربح أيوب après le placement pendant 2 ans. يعني واحد pendant 2 ans هذاك لو كابيتال في لا بنك ديال 20 000 درهم غادي يربح عليها 3200 درهم. Cas numéro 2. Samir emprunte une somme de 10 000 dirhams auprès de la Banque Populaire au taux d'intérêt annuel de 12%. Il s'engage à la rembourser dans 5 mois. Calculez le montant de l'intérêt dû à la banque. في le cas pour Samir هو تسلف 10 000 dirhams. La banque تبقات عليه واحد لو طو ديال 12%. La durée c'est 5 mois. هنا عندي la durée en mois. Donc كيفاش غادي نحسب le montant ديال l'intérêt؟
toujours on applique la même formule اللي هي 10 000 dirhams fois 12 sur 100 كما كنديروا ديما تنقسموا على 100 باش نحيدوا لو بورسونتاج fois 5 sur 12. هي هاد لا دوغي تنوليو نقسموها على 12 لانها عندي اون موا. كون كانت اون اني غادي ندير فوا 5. الا تتكون عندي اون موا تنقسم على 12 ساشون كو اون اني فيها 12 موا. علاش تنقسمو على 12 حيت عندي لوطو الي انويل يعني حتى هنايا خاص يكون عندي اون اني. غيعطيني لو مونطون ديال لانتيغي 500 درهم يعني خاصو يرد ابري 5 موا في لو مونطون ديال لانتيغي بوحدو 500 درهم. شوفوا لو كان نيميرو 3 هاد المره لا دوغي غادي تكون اون jour. Le 8A, Hassan place un capital de 400 000 dirhams en banque au taux d'intérêt annuel de 8%. Calculez le montant des intérêts produits au 21/3 et leur valeur acquise. Alors, le capital عندي هو 400 000 dirhams, le taux 8%, la durée هي ما بين le 8A jusqu'à 21/3 يعني خاصني نشوف شحال من نهار كاين. alors la réponse من بعد نوريكم الطريقه باش كنحسبوا لا دوغي لا بيريود ما بين 8 شهر 1 حتى 21 شهر 3. alors le capital c'est 400 000 dirhams fois 8 sur 100 كما ديما كنقسموا على 100 fois 72 لقينا لا دوغي ما بين 8 في شهر 1 حتى 21 شهر 3 72 جور وكنقسموا على 360. علاش 360 حيت دون لاني فينونسيير كنعتبروا بان العام فيه غير 360 يوم. دونك الا كانت اون لا دوغي اون جور تنقسم على 360 كتساوي 6400 درهم. دونك هذا هو لو مونطون ديال لانتيغي اللي غادي يربح ابري 72 جور في لو بلاسمون ديال 400 الف درهم. دونك ابري هاد لو شيما هذا يورينا كيفاش لقينا هاد 72 يوم. قلنا بديل من 8 في شهر 1 حتى الاخر ديال شهر 1 اللي هو 31 في شهر 1. من 8 في شهر 1 حتى الاخر ديالو اللي هو كنعرفوا بان شهر 1 فيه 31 يوم كيعطيني 23 يوم. غادي ندير 31 ناقص 8 غتعطيني 23 يوم. هي لا دوغي في الشهر الاول شهر 1 ما بين 8 في شهر 1 حتى 31 في شهر 1 كتعطيني 23 يوم. كندير 31 ناقص 8 عطاتني 23 يوم. بالنسبه لو موا 1 بالنسبه لو موا 2 كنعتبروا فيه غير 28 يوم بما انه شهر جوج كامل اللي هو 28 يوم من 1 في شهر جوج حتى 28 يعني فيه غير 28 يوم. بالنسبه لشهر 3 بادينو من 1 في شهر 3 ولكن لافون هو 21 في شهر 3 دونك هي 21 يوم. يعني هذه هي اللي كنقص فيها واحد. ديما اون اكسكلو ان جور. هنايا كندير ما كناخذش 24 يوم كامله كندير 31 ناقص 8 كتعطيني 23 يوم. هنا كناخذ الايام كامله ديال الشهر اللي هو 28 يوم وهنايا كناخذ ايام كامله حتى فين قالوا لي هي 21 يوم. من 1 في شهر 3 حتى 21 في شهر 3 هي 21 يوم. كون عطاوني شهر 3 كامل غادي ندير 31 يوم. ولكن هنايا حابسين لا دوغي من 8 في شهر 1 حتى 21 في شهر 3 يعني شحال غادي يبقى في هاد لو كابيتال في شهر 3 21 يوم. دونك الا درنا لا 123 بلس 28 بلس 21 غتعطيني 60 اللي هي 72 يوم. هي اللي حطينا هنايا ونقسموا على 360 كما قلنا حيت لا دوغي اون جور غنقسم على 360 عطاتني 6400. فوالا هذه هي لا غومارك. اون اكسكلو لو بروميير جور. هي ديما كندير 31 ما غاديش ناخذ الايام كاملين ديال الشهر كامل ديما تنقصوا واحد النهار. هادشي علاش ندير قلنا شهر 1 فيه 31 درت 31 ناقص 23 et après دير l'année financière est de 360 jours كما قلنا l'année فيها 360 ماشي 365
مي 360. علاش نقسمو هنايا على 360؟ لا قالنا نحسبوا ليا لا فالور اي لور فالور اكيز، يعني شحال غادي يكون التوتال في الاخر. هذا دابا اللي حسبنا هنايا هو لو مونطون ديال لانتيغي بوحدو، يعني اللي غادي يربح، وغادي نزيدو عليه الكابيتال اللي كان عنده، حيت الكابيتال ماشي مشى، راه يقدر ياخدو. يعني 400 ألف زائد 6400 هي لا فالور اكيز. فوالا لا فالور اكيز كنرمزو ليها ب في ا، في ماجيسكول ا مينيسكول، par un capital placé et la somme de ce capital augmenté des intérêts produits. Le capital زائد هادوك les intérêts اللي ربح. Voilà, c'est ça la formule. La valeur acquise est égale à le capital plus l'intérêt. مثلا إلا خدينا l'exemple أو le cas numéro 2، لقينا le montant ديال l'intérêt هو 500 و le montant ديال الكابيتال كان عندي 10000. دونك لا سوم ديال لا فالور اكيز هي 10500. نديرو 10000 زائد 500 غتعطيني 10500، يعني التوتال كامل اللي خاصو يردو، حيت هنا في هذه الحاله سمير تسلف، غادي يرد 10500. فوالا هذا لو كان نيميرو 3 ديال لا ديوري اون جور. اي فوالا لا فالور اكيز قلنا هي لو كابيتال بلس لانتيغي. فوالا اي بون كوراج، كنتمنى تكونوا فهمتوا الدرس ديال لي زانتيغي سامبل. واللي عنده دي كيسيون خليهم لي لتحت. فوالا بون كوراج.